خلونا نزيدو نوعوا في المملحات ونروحوا نديروا انجح واخف وصفه ميني بطبوط تقدروا ديروه، يجي فارغ الداخل، وصفه سهلة مهله لازم تجربوها. السلام عليكم. ميني بطبوط ولا ميني مطلوع محشي سموه كيما حبيتوا، وصفه ناجحة 100% لازم تجربوها هذا. وكالعادة سهلة مهله وبنتها كالعادة الهبال تاع الدنيا. في récipient درت كاس تاع الحليب دافي، نص كاس تاع الماء دافي، ونجي نضيف عليهم كاس ونص la farine mixte تاع عمور. هذه فيها مزيج بين الدقيق والفارينه، تقدروا ديروا بها البيتزا carrée، تقدروا ديروا بها مملحات المطلوع، ديروا بها واش حبيتوا. زدت عليهم مغرف كبيرة تاع خميره الخبز، مغرف كبيرة تاع السكر، نخلط كلش غير بال fouet، نغطيها ونخليها تتفاعل حوالي 15 دقيقة ونعاود نولي ليها. هنا رحت نحضر la marinade تاع الدجاج ما بيد. في récipient درت كمية تاع صدر الدجاج مقطع بهذه الطريقه، شوية تاع الزيت، la moutarde، التوابل المكتوبين تحت la vidéo، شوية la crème liquide وشوية تاع الخل، ونخلط كلش. هنا نولي الخليط تاعي بعد ما تفاعل، نجي نديغازيه بهذه الطريقة ونجي نضيف عليه 3 مغارف كبار تاع الزيت مع كمية تكون مليحة تاع الملح حوالي نص مغرف كبيرة، ونخلط كلش. هنا جيت درت عليهم زوج كيسان تاع la farine mixte تاع عمور، نحطها في ال pétrin. اذا شفتوها ما تلمتلكمش مليح ضيفوا غير بالعقل حتى تحصلوا على عجينه بهذه الطريقة، تجي خفيفة تلقى روحها، وخلوها تعجن مليح. هنا غطيتها papier film وزدت غطيتها بطرشونه باش نخليها تخمر. هذاك الدجاج كنت حطيته في مقلة وحطيته يطيب. بعد ما يطيب ندير له شوية تاع la crème liquide، مغرف كبيرة تاع fromage blanc، ونخليه يتكتك شوية ونطفي عليه. درت له شوية تاع ال maïs ونحطو بجهة. نروح la pâte تاعي بعد ما خمرت نديغازيها، نفتحها هنايا بالحلال مع شوية تاع دقيق رطب من تحت اللي كنت رشيتو، ونفتحها بهذه الطريقة، افتحوها رقيقه. حبيت نقول لكم بلي même هاد la pâte تقدروا ديروا بها المطلوع، ديروا خبزات مطلوع كبار، معناتها وصفه بزاف هايلة. جيت قطعتها دوائر صغيرة، نحطهم يخمروا شوية واحد ال5 دقائق قبل ما نبدا نطيب فيهم. نطيبهم على طاوه تكون سخونة مليح، على نار تكون متوسطه، نقعد نقلب فيهم دائما ونجي نحمرهم بال chalumeau هكذا باش يدوا لون الشباب ويتنفخوا شوية وشوفوا كش يجوا فارغين. وصفه بزاف ناجحة، نتمنى انكم تجربوها. هنايا نجي نعمرهم ب la farce اللي كنا وجدناها، نفتحهم بكل سهولة، نعمرهم بهذيك la farce وتقدموهم. تقدروا تعمروهم باي farce حبيتوها، بتاع ال thon، تاع ال viande hachée، كيما حبيتو، وبصحتكم.